action. ايه اللي انت لابساه ده؟ عايز افهم ايه اللي انت لابساه ده؟ وانت ازاي اصلا تشتري حاجه زي كده؟ ها؟ عايز افهم. انت خبيه؟ كنت بتكلمي يا حسن ها؟ وعشان تكلمي حسن لازم تبقى قلعه ها؟ انا اول مره اشوف حاجه زي كده. عايز افهم انت كنت لابسه كده ليه؟ طب ليه اول ما شفتيني قفلت اللابتوب؟ طب انا ما تستفزنيش، افتحي الباب. انت شايفاني حد يعني؟ افتح الباب. مش عارف انت بتعملي كده ليه بصراحه. بحبك بس انت غبيه غبيه غبيه. ضيعتي كل اللي بخطط ليه بقالي فترة. افتح الباب افتح الباب افتح الباب. طيب افتح الباب خلاص افتح الباب لو سمحت. قوية انت كده ها؟ قوية عشان عملت اللي في دماغك. انا قدام النت عشان اشوف راجل تاني. زهقت مني ها؟ افتحي بقولك. انا كان ممكن اجيب واحدة ب 200 جنيه.